Wow، انا طاقتي full power، يعني اليوم احتمال اسوي كل شيء حلو. من جد قسم برب البيت راحة نفسية، سلام نفسي، يعني شيء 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 جميل. Wow، عقلي الباطن، عقلي الواعي، عقلي اللاواعي، كل شيء جميل. يعني ما شاء الله تبارك الله طاقتي حلوة، وصارت مو أحلى وصارت أجمل. اللي بعده سلام نفسي، هدوء. أستاذ رامي، حب كبير، شكرا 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 شكرا. أستاذ راني، من جد حقيقي أنا كنت أحتاج الجلسة هذه. يعني أنا شوية كنت في مرحلة up and down، اللي هو شوية خربطة فكري في كل أشيائي في حياتي، شوية مخربطة، stress عندي، أشياء كثيرة. فأنا من الناس اللي أحب الطاقة، والطاقة أصلا هي الروح، هي علاج للروح، يعني شيء راحة النفسية والسلام النفسي شيء مرة مهم. فالجلسة اليوم كانت فوق الرائعة. أنا رحت مراكز كثيرة أسوي يعني جلسات طاقة وكذا، بس للأمانة من الجلسة يعني متميزة، جميلة، جبارة باختصار، والله العلي العظيم. يعني من جد، يعني تعرفون أنا الشيء المو حلو بقول مو حلو، راح أسلك وأمشي وخلاص وكذا، بس لا، بكل صدق وأمانة الجلسة حقيقي جميلة، حقيقي مريحة. انت كمان عم تصوري؟ شفت كيف مجهزة التصوير على طول. كيفك أستاذ راني؟ شفت كيف مجهزة التصوير على طول. كيفك أستاذ راني؟ شو أخبارك؟ أخيرا شفت كيف؟ شو الأخبار؟ من كم من سنة؟ يا مساء الورد. هلا. أستاذ راني، من متى ما شفتك؟ سنتين صرنا. سنتين، 3 سنوات، سنتين. سنتين. تقريبا. ميراث يعني. في الميراث. وقت كنا عم نحلل شخصيات مسلسل جيت لعندكم، بتتذكريه؟ ايوه طبعا. شو صار؟ احكي لي. حللت شخصياتنا، وما شاء الله نشر طاقة إيجابية عندنا في المكان بشكل مو طبيعي، بس هو بعد أخذ من طاقتنا، يعني طاقة طبعاً. إيجابية وطاقة سوالف وطاقة خاصة من طقطقة طاقتك. هلا بدنا نشوف طاقتي كيف. طاقتي أحب أقول لك إن هي zero. هلا. طاقتي بدي أقول لك إن هي معدومة. رح ارفع لك طاقتك. Down. وعد. نازلة. وعد ارفع لك طاقتك. شو؟ هذا الجهاز اللي بياخذ الاشعة تبع ايدك الكهرومغناطيسيه بيحولها لالوان، ناخذها بيحولها لالوان. Okay. من ورا الالوان تبعك بحلل لك شخصيتك. بسم الله، يلا نشوف نحلل شخصيتنا، يلا. ها، لا اله الا الله. طبعا تخيلوا، طبعا هذا الجهاز احدث جهاز في الطاقة موجود هنا عند استاذ راني. تخيلوا انه هو يشرح لكم من غير ما تتكلمون، يقول لكم ايش شخصيتكم، بس انكم تحطون يدكم هنا على هذا الجهاز. حلو، باليد وبعد بالوجه. نصور هلا ليكو، هي شوفي هالتك، خلينا نشوفوا الهالة تبعك. هي. هالتي، ايوه. هي انت، هي ال aura تبعك. Okay. هي تقرير ال aura. Okay. هي الشاكرات تبعتك. Okay. هي انت. تمام، ورجينا شو عندك مشاكل بالشاكرا. تمام. Okay. هي المشاكل. تمام، وبعدين شو ورجينا شو عم تفكري هلا، ونسبة الكاريزما تبعك، الالوان المناسبة لإلك، نسبة الاسترخاء بجسمك، ونسبة الكهرباء، والتأثير العاطفي، ونوع لون شخصيتك. كل شيء بيتعلق فيكي. الله، شوفوا شخصيتي. هي امانه. شخصيتك. اقروا، اقروا. شو هون؟ شوفي شو مكتوب هون. القدرات، فنان، انا فنانة من يومي. فمن جد راني سوى شغل اليوم. ايه عملنا شيء حلو، صورنا طاقتها وعملنا لها جلسه smart meditation. شوفوا هو مركز، نحن Dream Catcher مركز سعادة بيعتمد على تطوير اسلوب الحياة، نعرف نقاط قوتك وضعفك، نحسن لك اياهم عن طريق برنامج يومي بيتعلق فيك. هذا البرنامج بيتعلق فيك، ما له public، لا هو privacy. هلا رح نعطيها برنامج رح تمشي عليه لمدة 41 يوم، بيعتمد على نظام اكل معين، على الوان معينة، على تنفس معين، exercise لازم تعمله كل يوم. هيك الطاقة، الطاقة والتمرين هيك، قانون الجذب هيك، بدك تمرن عليه، تنظف طاقتك هيك، بدك شيء بحياتك هيك، التمرين والتكرار اليومي. الطاقة هي مو نصيحة، هي مو نصيحة اخذتها وبس، لا بدك تتمرن على هي النصيحة. صحيح. وتداوم على هي النصيحة، ويكون عندك عراب، يكون عندك مدرب life coach، لانه لازم يدرب على ال DNA تبعك، يعرف كيف طاقتك، يعرف كيف يوجهك. مشان هيك انا اليوم انبسطت فيك يا رنا قد الدنيا. الله يسعدك. وبطاقتك الجميلة، انبسطت فيك اليوم بطاقتك الجميلة. شيء حلو اليوم عملناه، اول خطوة لتقويه طاقتك وهاتك، ننظف لك اياها ونشوف ال exercise اللي حنمشي عليه، وبعدين نورجي المتابعين كيف before و after. يعني شوفوا تحدي 41 يوم. 41 يوم. خلاص 41 يوم باذن تمام. الله، باذن الله. طبعا تمام. كل شيء بيد الله سبحانه وتعالى. تمام. إنه استمرارية على البرنامج. ايوه. تستمري عليه وتواظبي عليه وتجي لعندي كل اسبوع نعمل جلسه smart. انطرونا. ان شاء الله بستمر.